الاخوان، الوالدين، الوليدات، كلشي بخير، الله يحفظكم الخوت. المهم الاخوان، هذا الفيديو انا درتو اليوم على واحد ال promotion باغي نديرو ان شاء الله في هذا الاخر ديال السيمانه، الجمعة والسبت الحد ان شاء الله. اللي خاصو شي موطور مرحبا بكم الاخوان. ال promotion اللي داير الاخوان هو ان اللي جا عندي في هاد اليومين هادي ان شاء الله عنده casque و bâche و les gants في هاد اليومين الاخوان، في هاد الاخر ديال السيمانه، الجمعة والسبت والحد. هاد النمرة غنديرها، عيطوا ليا في هاد 3 ايام ان شاء الله. promotion مع الموتور اللي غياخد عندي معاه casque و les gants و bâche. السلام عليكم اخويا حسن، كي داير؟ لاباس عليك؟ يعني اخويا حسن كنشكرك على هذه الامانة راه توصلت بها، الله يجازيك بخير. ها هو هذا اخويا حسن، راه الموتور راه في ميدلت، في امان الله والله يجازيك بخير. طبيعة الحال راه صيفط لك الفلوس وصيفطتي ليا الموتيره، والله يجازيك بخير بزاف اودي حسن، الله يكثر من مثالك، بارك الله فيك. الموتور على زعما بخير وعلى خير، وصلت مزيان، الله يحفظك ليا با حسن. سلام با حسن، راه وصلنا اخويا الموتور كيف ما نيت اتفقنا عليه النهار الاول اخويا، داكشي زوين تبارك الله. شكرا اخويا على الهدايا، شكرا اخويا على هاد الهدايا هادو، وتبارك الله عليك با حسن. موتور ناضي ما عندي ميتسالك، وعند حسن احسن جامع. شكرا اخويا حسن. السلام عليكم، ça va خويا حسن؟ بخير لاباس عليك؟ الامانة خويا اللي صيفطتي لي خويا حسن ها هي وصلات في حفظ الله ورعايته، وكنشكرك اخويا على المعاملة وعلى الثقة ديالك وعلى كل شيء اخويا حسن، والحمد لله وصلات بالكادوات بكل شيء. هادشي اللي كاين اخويا حسن، والله يقوي الناس بحالك وولاد الناس بحالك. يلا سيدي تبارك الله عليك وشكرا بزاف ونهارك مبروك. السلام عليكم سي حسن، راه الامانة راه وصلتني بخير وعلى خير. سي حسن راه ثقة ما كاينش. سي حسن لا عمرها دار، وصلتني الامانة بخير وعلى خير، ها هي راه ثقة والله الا ثقة، لا عمرها دار. صيفط لي الفلوس وصيفط لي المسائل كما هي وفي امان. عليكم سي حسن، مليح هانيه اخوان، كلشي مزيان. هيا الامانة راني حيدت لها داك l'emballage وركبت لها ديك la pile وديك التكايه، قديتها ديماريتها، الحمد لله الامور مليحة. الله يكثر خيرك اودي سي حسن، سمح لنا بزاف. بالنسبة للاخوان الله يحسن العون، كل واحد كيخاف على رزقه وهادي، ولكن انا كنطمئن الناس اللي بغا يتقدم من عندك بكل صراحة، زعما الثقة والاهتمام صراحة، وقتاش ما نصوني لك كتجاوب في البلاصة، سبحان الله العظيم. الله يجازيك بخير والله يرحم والدينا على التعامل، وسمح لنا برزقك معنا هاد الايامات هادي، خاطر الواسع ودي سي حسن. المهم هو هذا، الله يجازيك بخير والله يوفقك، واللي يتمنى شي حاجة الله يوفقو ليها. هادشي اللي نقولو الناس اللي بغى يتقدى، السي حسن تبارك الله ثقة، ما يخافوش الناس على رزقهم، بكل صراحة نهضروا بكل وضوح. الله يسهل على كل واحد والله يرحم والدينا ودي السي حسن. السلام عليكم. هلا السي حسن، ها الموتور جا اليوم، جا في 4:30، انا جبته طلعته. شكرا على المعاملة ديالك معنا، واخا الناس قالوا لي عطيتي الفلوس كاملين وما نعرفوا هادي، قلت له انا ماشي شغل ديك الراجل، انا نعرفو غير في المعاملة مع الناس، كنشوفوا الفيديوز وهذيك ايوا سيدي. وهذيك الساعة الله عمرها سلعه، قلت لهم الله عمرها سلعه ديك الراجل هذاك. ايوا ها الموتور اسيدي، خاص بعث لك الفلوس، تعاملت معاك وقلت لك انا خصني الموتور، ولا صرتي لي في الفيديو وشفتو، قلت لك خصني شي واحد بحال هذا، وقلت لي خصك الفلوس، قلت لك صرت لك الفلوس، والناس قالوا لي صرتي له فلوس دابا هذيك، قلت لهم لا، هذاك الراجل غير المعاملة اللي كيدير مع الناس مزيانه. وسيدي شكرا على هذه المعاملة هذه، والموتور ها هو الله يعمرها سلعه. انتينا واحد الراجل ما عندك ما يتجبروش الناس بحالك بالمعامله ديالك، والناس خوفوني قالوا لي غيمشي لك فلوس وغيمشي لك كلشي. ايوا سيدي ها الموتور هو هذا، ها انا جبته اليوم في 4، وشكرا سيدي، كنشكرك بزاف. ايوا سيدي ها انت، يلا. السلام عليكم. هذا الفيديو كنديرو لكم باش نشكر السي حسن من كازا ونقول ليه راه توصلت بالموتور ديالي لمدينة ورزازات، الحمد لله راه وصل في الامان. وشكرا سي حسن. وصراحة ما كنت خايف شوية من هذه القضية باش نتقدى عند انسان بعيد عليا بلا شي ضمانات، ولكن الحمد لله حسن رجل ثقة. كنتمنى ليه كل خير وتحية لك سي حسن وشكرا بزاف والله يكثر من مثالك. الموتور راه وصل في امان وصراحة ماركة مزيانه، وتحية لك سي حسن. السلام عليكم سي حسن، كي داير؟ لاباس عليك؟ واش مزيان؟ عمرانيه؟ ها هو الموتور وصلني، الله يجازيك بخير، بارك الله فيك، احسن الله اليك، الله يجازيك بخير سي حسن، بارك الله فيك. السلام عليكم سي حسن، مليح هانيه خويا؟ هي الامانة وصلت، الله يجازيك بخير، الله يكثر خيرك. هي وصلت هاد الصباح هذا نجم الشمال، هاي نجم الشمال. ايوا الله يكثر خيرك، الله يرحم والدينا على التعامل، الله يجازيك بخير وسمح لنا بزاف عذبناك شوية، الله يرحم والدين. الامور راه مليحة الحمد لله. وكنشكروك على التعامل ودي سي حسن، الله يجازيك بخير، الله يكثر خيرك، سمح لنا بزاف العزيز، الله يجازيك بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي داير الإخوان؟ لاباس عليكم؟ بخير، هانيين ضاحكين لاعبين ناطين. كي داير الإخوان، الوالدين، الوليدات، كلشي بخير، الله يحفظكم الخوت. المهم الإخوان، هذا الفيديو أنا درتو اليوم على واحد ال promotion باغي نديرو إن شاء الله في هذا الأخر ديال السيمانة، الجمعة والسبت الحد إن شاء الله. اللي خاصو شي موتور مرحبا بكم الإخوان. ال promotion اللي داير الإخوان هو أن اللي جا عندي في هاد اليومين هادي إن شاء الله عنده casque و bâche وليغات في هاد اليومين الاخوان، في هاد الاخر ديال السيمانة، الجمعة والسبت والحد. هاد النمرة غنديرها، عيطوا ليا في هاد 3 ايام ان شاء الله. promotion مع الموتور اللي غياخد عندي معاه casque وليغات و bâche. ومهم نخليكم مع الماطر اللي كاينين في المحل. المهم كاينين على برا شي حاجة على برا بحال هادو، نوريكم واش كاين. كاينه ال C50 ريفولت، ها هي كاينه ال C50 ريفولت، C50 RS كوبر، وكاينه الاخوان الوينر S Line، الوينر S Line، وكاينه ال Super Cub، كاينه ال Super Cub حتى هي، ها هي Super Cub والوينر S Line. لداخل نوريكم عاوتاني بالنسبة للسكوترات. غيكون عندي الاخوان تا Super Sky ديال الالفا حتى هو غيكون عندي الاخوان. المهم ها هي كاين عاوتاني الفا، هاد Super Cub ديال الفا الخوت حتى هي، وسميتو ها هي RS كوبر RS، فيها كاين فيها الكحل وفيها هاد الناردو بال pistache. كاين عندي الاوستن حتى هي اللي بغاها شي واحد، ها هي راه في اللوان ديالها. كاينه الاخوان الكوبرا الفا كوبرا، كاينه هادي فلورونس 2022، شي حاجة مليحة مجربه الخوت، موتور مليح عطيتو للناس شي حاجة ديال الصح، لا في الماكينة لا في ال carénage. هادي 2022 عطيتها للناس، كاين اللي ركبوا ليها الرويد ديال يعني على حساب الناس ذوي الاحتياجات الخاصة. المهم راه موتور زوين. كاين عاوتاني الفيرا كروز، عاوتاني الاخوان الفيرا كروز ديال كوبر موتو. كاين عندي حتى هاد سميتها، كاينه سميتها الفلورونس، بيكان فلورونس S، ها هي بيكان فلورونس الاخوان. هادي Super Cub، لا هادي ال C50 كوبر موتو RS 50، هذاك اللون ناردو مع الاحمر، بيكان فلورونس. كاين الاخوان عاوتاني الوينر S Line في هاد ال couleur هادي. ومرحبا بالجميع الاخوان، زورونا promotion ليغات، promotion ليغات. ليغات و bâche و casque مع الموطور. فهاد 3 ايام هادي الاخوان، تفكروا، 3 ايام خط احمر. هاد 3 ايام، الجمعة والسبت والحد، اللي جاو عندهم bâche وليغات و casque مع الموطور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا بلاتي، هاد 3 ايام غنزيدكم casque و bâche وليغات و gilet. يلا تبارك الله عليكم. ال casque الاخوان اللي غيكون هديه بحال هاد الشكل هذا، في اللوان ديالو بحال هادو، ها اللوان ديالو، الكحل وال gris، ولا الكحل mat، كحل brillant، كحل gris، كحل brillant و mat وال gris، والليغات بحال هادو، وال gilet بحال هذا، بحال هاد ال gilet الاخوان. تبارك الله عليكم.